اللهم صل وسلم وزد وبارك على انت بتكسر بيضه مليان رز. زي ما شايفين عملنا له هو الأرز يعني مع العدس، وحنقدم للطيور تبعتنا منه. بالنسبة للإخوة اللي قال لي حطهم مع الدجاجة اللي معاها كتاكيت، يا إخوان هدول عمرهم أكبر من هدلاك، يعني هدلاك بيجوا قد رجل هدول، فهدول حيفترسوا هدلاك. وغير هيك علاوة عن هيك الأنثى أو الدجاجة حتضرب هذول. تعالوا بالعجل، تعالوا بالعجل. إيه، عملنا هيك دست كبير فيه رز اللي كان غاد، عملناه وحنقدمه للطيور. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حبايبي، جينا لكم فيديو جديد طبعا يا اخوان. ان شاء الله اليوم حنقدم لكم محتوى كثير حلو حيجيبكم وحيسركم. حنلف على كل الطيور وحنطعميها رز مطبوخ قمت في طبخه المعلم الشيف ابا ادم. وكمان حنشوف الكتاكيت وحنشوف اشياء كثير في المزرعة، وحنشوف كتاكيت البادجي وحنطلعهم يتشمسوا، حنلعب معاهم، حنفرجيكم يوم عن قرب نعمل لكم فيهم سلو موشن. وبس ايش بتستني؟ خليكم معنا لاخر الفيديو زي ما تعودنا. اربط حزمة الامانة وانزل تحت واشترك في القناة وفعل تنبيه جرس الفاقة زي لا يصير كل جديد. خلنا نروح ليتس جو. تمام يا اخوان، بما انه كان عندنا رز وعدس فقلنا ليش ما نستغله ونطبخه، لانه الطيور ما اكلت منه، يعني ما اكل الطيور تبعتنا ما اكلت منه وهو نيء، يعني الكمية قليلة اكلت. فالمهم رحت نشلته الثاني، طبعا حطيناه هان قدامك على اساس انه الطيور تاكل منه اللي بتنزل، فما تجاوبت، يعني اشي قليل اللي تجاوب وما تجاوبت. فقلنا ايش نولع هان، بما انه عندنا موقظ وعندنا اخشاب زي ما شايفين قرامي، قلنا ليش ما نولع في امه ونعملهم دست مليان رز. زي ما شايفين عملنا له هو الأرز يعني مع العدس، وحنقدم للطيور تبعتنا منه. مش عارف صراحة هل هيستقبلوا. صراحة حطيت عليه ربع كيلو ملح على أساس إنه يا إخوان يعني يتملحوا في الرز هذا المطحو على نيران الحطب. فخلنا نروح على اول اشي على البيوت تبعتنا ونطمئن على طيورنا، وبعد هيك خلنا نقدم لهم اللي هو الفطور. بدي اطلب منك طلب، طلع لي كل الاكلات اللي هنا واللي هنا واللي هنا، وعبي لي اياها كل وحده برز من الانجري او الدست. يلا يا بابا، يلا يا جدع. بس اهم حاجه كل بيت بتفتحه بتسكره. يلا تمام يا اخوان. قبل ما ادم يعني يحط لا يابا تنزلهم مش خليهم فوق. يلا حبيبي خلينا نطمئن على طيورنا. خلص سيبوا انا مسكره هذا. طبعا يا اخوان حطيت لهم هان حصوا مش عارف تفتحه، ابعد لفوق. اسمع اعمل هيك لفوق بفتح. هذه وقعت امبارح. زي ما قلت لكم يا اخوان هان حطيت حصو زي ما شايفين حصو عشان يشربوا وما يملوا شواربهم او المنطقة الاعلى من الرأس هذه، لانه امس شربوا منظرهم صار يعني بيخزوا بيروا بتاخدشها مطارح ويعني منظر غير لائق. صار هيك شعرهم كله مية من فوق ومهدبل عليهم، فمنظرهم كان يعني بشع. يعني احنا ظلمناهم في الامور هذه. فحطينا حصو زيهم زي الدجاج لما يعني يبلش يطلع او يفقس، زي ما شايفين بيعملوا هيك وهيك وبشربوا وما بملوا اللي هو طربوشهم او هذا اللي فوق الرأس تبعهم. وهذا الدجاج الامريكي القطني الامريكي ما شاء الله عليه. وهنا
خلنا نطمئن على طيورنا. بسم الله. حطيت له الدجاج هذا، حط له طبعا يا اخوان. حنجيب بعض ال الاشياء عشان نتعشش فيها زي النخيل، اوراق النخيل. هاي يا زغلولتك طارت. وينها؟ طارت الزغلولة. عاد يا اخوان لو انه موجودة اختها معها كان الاشي اكثر ممتع. كيف يابا؟ يلا يا بابا خلينا نخلص. حلوة. طب رجعها عشان ما تجيش لسه تاخدها، بتبطل حلوة بتصير بشعة. طلعت لفوق وكذا. تمام خلينا نشوف الزوج الثاني في حدا هيك زي ما شايفين. وخلنا قاعد بصب الاكل هنا. يلا حط لهم من الارز، حط لهم. خلينا نشوف الكتاكيت تبعنا هذه تحط لهمش منه، اوعى لو لبط معدتهم وبروحوا فيها. تبونه ما شاء الله. لا خلينا نطمئن على السمان. كم بيضة اكلت اليوم يا ادم؟ 5. واخوك؟ ايه؟ واخوك؟ 4. اشمعنى انت 5 و4 يعني؟ ايه؟ اشمعنى انت 5 و4؟ بدك هو تاكل ترى اصلا بدك تاكل، الك 5 وإله 5، بدك تاكل إله 4 الك 4. غير 4 رايح ياكل 2. انت الك اسبوع بتاكل. ما شاء الله عليك يابا. تمام يا اخوان، خلنا نروح نشوف باقي طيورنا في المزرعة. يلا يا بابا خلنا نطمن على حارس ونشوف هل تماثل بالشفاء ولا لا. لسه يا اخوان يعني اشي ومنه، يعني اشي ومنه. قبل كان بالمرة يعني اشي ومنه. ها كل يوم بتحسن شوية، كل يوم بتحسن شوية. ان شاء الله خير. خلينا نروح نشوف عصافيرنا الصغار وحنرجع نشوف البيض هل باضوا ولا اكلوا بيضهم. يعني علمتهم محظية بعد ما احنا وديناها. خلينا نفتح الطيور ونطلعهم ونروح نشوف. بس وجهي ونروح نشوف عصافيرنا الصغار. يا خلاص انتوا نازلين هان. ليش نازلين هان؟ ليش نازلين هان؟ انتوا ليش نازلين هان؟ مش طايلهم ثواني. بسم الله. بتسقعوش انتوا، بتسقعوش. تعال شمسكم، تعال شمسكم، تعال. انت عصفورة انت ماكلة. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله يا اخوان. خلنا نشمسهم عند الطيور هذه. بسم الله. تمام يا اخوان، خلنا نشمسهم على اساس انه ياخذوا فيتامين د. صراحة لازم احطهم في قفص. ادم يا ادم خد بالك على العصافير هذول، سيبهم يتشمسوا بربع ساعة بعدين بنرجعهم للبيت. تمام تمام يا بابا. تمام خلنا ناخد هيك سلو موشن عليهم.
تمام يا اخوان، منظر كثير روعة وهم يعني بيلعبوا في ريشهم وبتفتلوا. بسم الله ما شاء الله عليهم يا اخوان. تمام يا اخوان، هنروح نرجعهم كمان شوية بس خلهم يتشمسوا. برفرف بالجناحين وقاعد. والله الثاني بدأ يتجاوب الثاني. تمام يا اخوان، في بعض منكم قال لي ابو ادم روضهم. يا اخوان والله ما في فضاوة، يعني ما في فضاوة بالمرة. طبعا ادم قاعد بحط الطعام، خلنا نروح نشوف ادم ايش سوى. ايش سويت يا بابا؟ ايش سويت؟ حطيت لهم كلهم؟ هيك ما شاء الله معبي هنا، وهيك حاطط هان وحاطط هان وحاطط هان. طبعا احنا فطرناهم. هذه الوجبة اللي هي النصفية. واتقع يا بابا واتقع. يلا حط لها. هذه مش تبعتهم، هذه تبعت الزوج اللي تحت. هذا بابا وين العصافير؟ العصافير وين؟ وين العصافير؟ ايوه حطه حطه يتشمس. بدك وسخة، بدك وسخة. بديش يتوسخ. ضله ماسك في اصبعك. تمام يا اخوان، خلينا نرجعهم، بدناش نخسرهم. تعال انا برجعهم. انت اشتغل وانهيني. ما شاء الله يا اخوان، صارنا كثير كيوت. حط فوكس، حط فوكس. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا. انت بكسر بيضه. حسسني بوب رضيع. بس روح كمل. حط للدجاج. للدجاج هذا. هيو للدجاج هذا. للدجاج وكل الاقفاص. يلا يا بابا خلينا نخلص. حبيبي يا بابا يلا. تمام خلينا نرجعهم. هذول يا اخوان ما بدهم لعب، مش تبعون لعب نقعد نلعب فيهم وهيك. انا بس طلعتهم عشان يتشمسوا هيك قليلا، وافرجيكم اياهم عن قرب ونعملكم فيهم سلو موشن. انزلي خلنا نطمئن على كمان كتاكيت ادم، ونطمئن على الطيور تبعتنا. طبعا كتاكيت ادم ما شاء الله كل يوم بكبروا يوم عن يوم. بالنسبه للاخوه اللي قال لي حطهم مع الدجاجه اللي معها كتاكيت، يا اخوان هدول عمرهم اكبر من هدلاك، يعني هدلاك بيجوا قد رجل هدول، فهدول حيفترسوا هدلاك. وغير هيك علاوه عن هيك الانثى او الدجاجه حتضرب هذول. فهي كل القصه، انه مش هتقدر، يعني مش هتقدر انه هي تستوعبهم وتاخذهم، ولا هم حيقدروا انه هم يعيشوا مع الثانيين. تعال يا بابا بدهم ياكلوا هدول. شايف يا بابا؟ بدهم ياكلوا ويشربوا. طبعا هدول الطلاقة اللي احنا حاطينهم عند الفناكر. وهي الفناكر ما شاء الله عليهم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. خلنا نروح نطمن على الأرانب تبعونا. وفي بيضة أندونيسيا هناخدها ونحطها تحت اللي هو الحمام. طبعا هاي الأرانب تبعونا ما شاء الله كل يوم بكبر عن يوم، وأكلهم وشربهم عندهم، وبسم الله ما شاء الله عليهم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. هنروح نجيب البيضة نحطها تحت أي زوج من هذول، على أساس إنه يصير عنا فقس لامبورغيني إن شاء الله. إيش صار معك يا آدم؟ لوين وصلت؟ لوين وصلت يا بابا؟ للدجاج؟ تعال شوف البيض تبعه. وينه؟ في له بيض. خلنا نشوف. ابعد اوعى تتدخل. طب حطها كلها حبيبي. هذا انجري مليان، يعني كل واحد احط لها 3 مطبقيات. فهمت علي؟ هذا ايش؟ تهلكني بزيادة. لا ما انا بديش اهلكك، بس يابا انجري مين ياكله؟ تروح توزعه للناس بياكلوش هذا. كان على رضو في رمل وفي اوساخ. تمام يا اخوان، هان في هاي بيضتين، فالحمد لله يوم رجعوا ينتجوا هان وما بطلوا ياكلوا اللي هو البيض.
بتغسل في ميتهم. يا معفن يا معفن يا معفن. مدتين هاتهم. خلصت عند هداكي والقيت جايين عند هذا. اطلع لك اياهم. اخذت المطبقية اللي بتاخذ فيها بابا. تاخذها. طب تعال خدها وحط للباقي. يلا. طبعا يا اخوان هذه هي الدجاجة اللي اكتشفنا معها مرض الاكسديا. حط لها هذا وتنسى. فجبت لها اللي هو ليمون وحاجات هيك وحطت لها وان شاء الله تشفى. فعلا شفيت. ليش هذول شردوا؟ في بسة، في قطة شريرة. اوعى الزغاليل ياكلها القطة. حطيت لها الطاووس. حطيت لها الطاووس يا بابا. حطيت لها الطاووس وحطيت لها الدجاج والبط. البش اهم حاجة. البش حطيت لها البش. البش البط حطيت برضو. ماشي يا اخوان. زي ما شايفين حطينا لكل الطيور وتمام. لسه الدست مليان. طلع ولا حاجة ما ياخذ. ولا حاجة ما ياخذ من الدست. مليان. بابا اوعى تقع تنكسر جناحها. طب اوعى. طب ايش بدنا نسوي؟ هالقد حتخرب اذا ضلت هيك في الدست. تمام يا اخوان. حناخدها وندلبها هنا. تمام. وحتضلها هنا في المكان هذا. الحمام والطيور حنطعميها منها. حتكون معرضة للهواء. احسن لما تكون في الدست هذا. حتخرب من الشمس والاشياء هذه. لا خلنا نحطها هان ونعرضها للهواء على اساس انه نعمل عملية زي تنشيف لإلها والى ذلك. ونحط للطيور منها كوجبات. يابا هذا حينكسر جناحه زي ما انا شايفك. توسخ شوايك. هذا حينكسر جناحه زي ما انا شايفك. حطه هان وتلعبش فيه. بدهمش لعب. طيب بدهمش لعب. تمام. اوعدني ما تلعبش فيهم. يلا اوعدني. يلا قول لي انا بوعدك ما لعبش فيهم. يلا هاي قدام الناس. ايش؟ ما لعبتش فيهم. قول لي بأوعدك ما لعبش فيهم. ايوه انت وعدت واللي بيخلف. ايوه وعد الحر دين. لا تلعبش فيهم. مش بلعب فيهم. تمام يا اخوان. بعد ما خلصنا وحطينا لكل الطيور تبعتنا الطعام هذا زي ما قلت لكم حدلب. هات لك كتاكيتك الصفر. حنقلب وقت كنت تشبه بقولهم. حنقلب الطنجرة هذه هان على اساس انه اي طير يكون مارق. حتى الطيور الغريبة يعني الطيور البرية والجمام واليمام الحق زغلولك طلع فوق يا ادم. الحق طلع فوق. اوعى السمان يشرد. عرفت كيف لقيتها بتطلع لفوق. درج عامله يا مالك بالهنا. درج. اشهدوا علي يا جماعة. عامله درج. عامل لرفوف درج. طيب ماشي. اذا انكسرت واحدة منهم عارف انه انت وحشلع لك ودانك. وبهيك بنكون وصلنا لاخر الفيديو. بتمنى لو عجبكم الفيديو تنزلوا تحت تشتركوا في القناة وتفعلوا تنبيه جرس الفائقة بحيث يصلكم الجديد. حبايبي تمروش عليكم يوم من غير ابتسامة أكثر ومن الصلاة على النبي. اذكروا الله يذكركم. استغفر الله يغفر لكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام يا جماعة.